Hello, my dear Junior 4 students. Today we are going to start the second unit of the first term, which talks about the motion. And in this video, lesson 1 will be covered. But please don't forget to study all questions which are in the Facebook page and to try to answer all the uploaded quizzes. And let's start. أول سؤال عندنا في unit 2. How do forces act on a starting and stopping object؟ في يونت 2 بنعمل ديسكشن كده في الأول خفيفة إزاي أي أوبجكت بيبتدي يتحرك من مكان لمكان تاني. يعني مثلا كوباية إزاي بتتحرك من مكان لمكان تاني، شنطة، كرسي، تليفون، قلم، إزاي all the objects اللي بتسراوند يو بتقدر تتحرك من مكان لمكان تاني. طيب انت عشان تحرك شيء من مكانه لمكان تاني لازم ان انت to exert some effort some force، لازم تبتدي تبذل قوة، سواء بقى ان انت تشد الشيء ده او تجذبه ليك عشان يبتدي الشيء ده يتحرك. تمام؟ يبقى انا علشان اخلي اي اوبجكت حواليا يبتدي يتحرك، او حتى لو الاوبجكت ده اصلا اوريدي ماشي اوقفه، لازم يبقى عندي فورس، يبقى عندي قوة. القوة دي تقدر يا إما تخلي الأوبجكت ده يتحرك، يا إما تخلي الأوبجكت ده يقف. تمام؟ يبقى أول حاجة أنا عايزاك تعرفها إن الأوبجكتس require a force to move them. يعني أي أوبجكت عايز يتحرك من مكان لمكان تاني لازم يكون عليه فورس عشان تقدر تحركه. لازم انت تنقل الكوبايه من مكان لمكان تاني، صح؟ يبقى انت هنا بتعمل ايه؟ انت هنا بتعمل فورس، بتدي قوه للكوبايه، بتعمل لها بوشنج او بولينج عشان تنقلها من المكان ده للمكان ده. طيب الفورس كان بي pushing or pulling force. عندي two type من الفورس، يا الفورس دي هيكون اسمها pushing force، يا الفورس دي هيكون اسمها pulling force. ودايما بنشوف كلمة push وpull دايما على الدورز بتاعت السوبر ماركت او المولز، دايما بتبقى موجودة. ليه؟ لأن هو الباب ثابت في مكانه، فأنت you have to exert a force toward this door to let it يا إما يحصل له pushing، يا إما يحصل له pulling، يا إما يتفتح بعيد عنك فيبقى حصل له pushing، يا إما يتفتح ناحيتك فيبقى pulling. طيب احنا عايزين نفهم what is the difference between these two kind of forces اللي هي pushing والpulling. pushing دي force causes an object to move away from you. Again يبقى كلمة pushing دي kind of force causes an object to move away from you، بعيد عنك. طب ايه هي البولينج؟ البولينج العكس، دي force that causes an object to move toward you، بتخلي الحاجة تبتدي تتحرك ناحيتك في اتجاهك. يبقى تعالوا نتفق ان احنا we have two type of force، ايه هما؟ pushing او pulling، والاتنين force. اوكي؟ طب ايه differences between them؟ الديفرنس ان هي pushing this is a force that causes an object to move away from you، انما العكس في pulling force هي العكس، بتعمل ايه؟ دي force that causes an object to move toward you. تمام؟ تعالوا نشوف من خلال الصور اللي عندنا this boy he's trying to move the desk، واحنا قلنا ان اي object to be moved from its place to another place it needs it needs yes force، محتاج force. طب هنا هو بيعمل ايه؟ شايفين الارو بعيد ولا ناحية الولد اللي بيزق الديسك؟ زي ما انتم شايفين لا هو بعيد عنه، يبقى هو بيعمل ايه هنا؟ pushing the desk. ليه يعني ليه عرفنا انه pushing؟ لان الارو اتجاهه بعيد عن الشخص اللي بيزق، عشان هنا البوشنج فورس بتعمل ايه؟ بتعمل moving للديسك away from this person. طب تعالوا نشوف العكس، بصوا هنا الارو بالناحية التانية، الارو متجه ناحية الشخص اللي بيزق. هنا الشخص ده بيعمل بوشنج؟ لا ده بيقرب الديسك ليه. ما دام بيقرب الديسك ليه يبقى مش بيعمل بوشنج، بيعمل بولينج فورس. هنا بيعمل بولينج فورس على الديسك ده. ليه عرفنا منين؟ عرفنا طبعا من الارو، وان دلوقتي الديسك بقى ايه؟ very near to the person. very near to the person يعني هو عمل له ايه؟ pulling. يعني ايه pulling؟ this is a force that causes an object to move toward the person who is pulling this object. اوكي؟ is it clear؟ يبقى تعالوا نشوف example تاني او صورة تانية. هنا this boy بيعمل ايه for the door؟ بيعمل pushing، بيزقه بعيد عنه. امال يعني ايه pushing؟ دي force causes an object to move away from you، بعيدة عنك.
Here the opposite كلمة pulling دي force برضو بتعمل ايه؟ لا دي causes the object to move toward the person who is pulling this object. نفس الكلام same situation here for this image. تعالوا نشوف هنا البوي ده he's trying to let this chair move فبيعمل يا pushing يا pulling يا هيخلي الشير ده you move away from him وهيبقى ساعتها هو بيexert pushing force أو هيخلي الشير ده يقرب ناحيته أو يقرب له فبيعمل pulling force والpulling force إحنا عرفنا إن this is a force that causes an object to move toward the person who is pulling the object. أوكي؟ يبقى إحنا دلوقتي عرفنا إن علشان أي object يبتدي يتحرك أو حتى even to stop moving محتاج force. يبقى علشان إحنا نوقف object أو نخليه يبتدي يتحرك إحنا محتاجين forces. طب تعالوا ندسكس كلمة stop the object from moving. إزاي أنا بستخدم الفورس عشان أوقف الأوبجكت إن هو يبتدي إن هو يكمل حركة. زي اكزامبل بتاع الجول كيبر لما بيقف قدام الجون الكوره جايه عليه هو بيعمل ايه؟ هو بيمسك الكوره بيعمل pushing against the ball بيعمل pushing against the ball فهو عمل ايه هنا؟ هو عمل فورس عشان يقدر يوقف الكوره من انها تخش الجول بتاعه. تمام؟ يبقى دلوقتي any object need a force والفورس هنا يا هتخلي الاوبجكت يبتدي يعمل start to move يا هتخلي الاوبجكت يعمل ايه stop to move. اوكي وانا I have two kind of force either the force هنا اسمها pushing force او pulling force. طب ايه هي pushing force؟ this is a force causes an object to move away from you بعيد عنك أو pulling force ودي الأوبوزيت إن دي this is a force that causes an object to move toward the person who is pulling the object. For an object to move, the forces acting on it need to change. طبعا عشان نخلي أي object يبتدي يتحرك إحنا هنبتدي ننوع ما بين pushing force pulling force لأن إحنا اتفقنا مفيش object أبدا هتبتدي تتحرك إلا لو إحنا عملنا عليها يا إما pushing force يا إما pulling force. تمام. Applying these forces to the object requires energy where. تعالوا نعمل discussion على الصور اللي محطوطة. شايفين الراجل ده بيحاول يعمل ايه؟ بيعمل force. الفورس هنا انتوا شايفينها pushing ولا pulling force to let this car move. بيعمل pushing. ليه pushing؟ لأن هو بيحاول he's trying to let this car move away from his body. تمام؟ طيب نشوف the second picture here. This person in picture 2 need energy to pull the suitcase. هو this person who is traveling دلوقتي رايح فين؟ هو بيعمل withdrawing للسوتكيس بتاعته. يعني ايه withdrawing؟ يعني بيحاول يعملها pulling. يعني ايه pulling the suitcase من الصورة؟ pulling يعني he's trying to let this suitcase to move toward him. طيب تعالوا نتناقش في الصورة الثالثة هنا. عندي الفوتبول بلاير وعندي الجول كيبر. الفوتبول بلاير while he's kicking the ball هو دلوقتي بيعمل ايه؟ بيعمل kicking the ball. He's making what? He's making pushing force ولا pulling force? What do you think? Yes, he's making pushing force. ليه pushing force؟ لأن this is the force that causes the ball to move away from him. طيب الجول كيبر اللي هنا بيexert ايه؟ pulling. هل هو بيشد الكورة ناحيته؟ لا، هو بيعمل pushing against the ball to stop it. هنا الفوتبول بلاير بيحاول يعمل starting بيعمل start للmoving بول. اوكي لكن هنا ده بيعمل ايه الجول كيبر هنا بيعمل stopping للmoving بول. الموفينج بول اصلا اوريدي ماشيه في الهواء والجول كيبر بيحاول يعمل لها ايه؟ يستوب الباث بتاعها. طيب هو بيعمل ستوب هنا بيستخدم ايه؟ بيexert which kind of force؟ لا هنا بيستخدم برضه pushing force بس هنا against the ball عكس اتجاه البول. علشان كده هو بيمنعها من انها تخش الجول ايه بتاعه. مش بيعمل بولينج، هو مش بيشدها، لا هو انت لو جربتها تحس ان انت بتعمل بوشنج بس في اتجاه عكس مجي البول عليك. تمام؟ يبقى احنا حتى الان اخدنا ان any object to start moving او حتى to stop moving it needs ايه؟ it needs force. وانا I have two kind of force. يا الفورس دي هتبقى pushing force ويعني pushing force يعني force causes an object to move away from you،
أو pulling force, this is another kind of force that causes an object to move toward the person who is pulling the object. تعالوا ننتقل لنقطة تانية truck versus jet aeroplane. لو أنا جيت سألتك which way of transportation here is faster؟ التراك النورمال تراك ده ولا الجيت ايروبلين؟ اكيد واحنا مغمضين without thinking طبعا الجيت هي الايه الفاستر than the truck. طيب ده نتيجة ايه؟ نتيجة الانجن. ايه هو الانجن؟ الانجن ده الموتور، بنسمع الكلمة دي كتير قوي، الموتور أو this is the machine which is designed to let these two ways of transportation to move. اوكي، ده المحرك اللي بيبتدي يحرك سواء كان عندنا التراك أو سواء الايروبلين. تمام؟ طيب أكيد علشان الجيت ايروبلين دي faster than the truck أكيد ده راجع لإيه؟ للموتور بتاعها، للإنجن بتاعها. إن the engine on a jet aeroplane أكيد are much more powerful. هم much more powerful than the engine in a truck. تمام؟ يبقى ليه دايما بنلاقي إن الجيت aeroplane أكيد faster than the truck؟ ده نتيجة لإيه؟ This is due the engine which is exist in the jet aeroplane أكيد هم much more powerful than the engine in the truck. Okay, so jet aeroplane fly much faster than the moving truck. أكيد طبعا نتيجة إن وجود الإنجن السريعة دي أو الإنجن اللي هي more powerful than the engine which is in the truck أكيد الجيت aeroplane fly much faster than the moving truck. تمام؟ طيب جم فكروا قالوا ايه؟ لو احنا جبنا التراك العادية دي وبدأنا نحط فيها او نفكس فيها الجيت انجن اللي موجودة عند الجيت ايروبلين، هل السبيد بتاعتها هتعلى؟ قالوا تعالوا نعمل التجربة. وجابوا تراك عادية وسموا التراك دي شوك ويف تراك. اسمها شوك ويف تراك. وهنا ما حطوش واحد بس من الانجن بتاع الجيت، لا حطوا 3. يبقى this truck is known as the shock wave truck. Again, this truck is known as the shock wave truck. مهم قوي نعرف الاسم. Which has been fitted with 3 jet engine. هنا حطوا للشوك ويف truck؟ حطوا لها 1 2 حطوا لها 3 من الجيت engine. كلمة fitted يعني added to the shock wave truck. حطوا لها 3 jet engine. طيب أكيد طبعا due to these 3 jet engines أكيد نتيجة وجود ال 3 jet engines اللي موجودين على الشوك ويف تراك لقوا إن الشوك ويف تراك can reach speed over 500 kilometers an hour. تخيلوا إن في ساعة واحدة نتيجة ال 3 jet engine اللي اتحطوا على الشوك ويف تراك دي إن توصل سرعتها ل 500 كيلو في الساعة. Its speed can reach 500 kilometers per hour. في كل ساعة الشوك ويف تراك دي قادرة إنها تقطع مسافة 500 كيلو. Which means that is about 5 times faster. ده معناه إن هي بقت أسرع 5 مرات من أي نورمال تراك عادية. تمام؟ يبقى دلوقتي جم عملوا ترايل تانية او عملوا اكسبيرينس تانية، جابوا تراك وسموا التراك دي شوك ويف تراك. اوكي، وحطوا لها 3 جيت انجن. وطبعا ساعتها اكيد السبيد بتاعتها زادت لدرجة ان هي وصلت ان هي تبقى about 5 times faster than the normal trucks. The powerful engines help this truck to start moving and reach record speeds. وتحقق يعني وتحقق ارقام خيالية طبعا. تمام؟ تعالوا نشوف الفيديو ده كده مع بعض. Shockwave 3 Pratt & Whitney J34-48. These are the same engines you use on the T2 Buckeye that the Navy used. The T2A, the earlier version. دي الشوك ويف تراك. شايفين ال 3 جيت انجن اللي حواليها. This truck weighs 7,000 pounds. It's the world's fastest semi-truck, 376 miles an hour, as recorded by the Guinness Book of World Records. Well, to get that beast stopped,
diameter. Yeah, you got to have that backup chute. Chris Darnell, the driver. Chris is going to use on the run here today. So he's going to go about a mile, 180 gallons ratio of an F-16 that would be flown by the Thunderbirds, and the 0 to 60 mile an hour time. The driving experience of racing for pink slips on this one. هنا هيعملوا competition أو race between الجيت ايروبلين والتراك. شوفوا مين كده faster دلوقتي. أكيد الشوك ويف تراك هي faster than the jet aeroplane. عايزاكم تاخدوا بالكم من اللي حصل ده. شايفين الباراشوت اللي اتفتح ده؟ هنتكلم عنه دلوقتي. زي ما شفنا في الفيديو ازاي ان الشوك ويف تراك قدرت تغلب او تكسب في السرعه الجيت ايروبلين، لان هي مش محطوط لها جيت انجن واحد، محطوط لها 3 جيت انجنز، فطبعا سرعتها هتفوق سرعه الجيت ايروبلين. طيب قابلتهم بقى مشكله تانية، تشالنج تاني. طب هي سريعه قوي، هم عايزين يوقفوها، هيعملوا ايه؟ To solve this challenge, the truck's engineers turned to rocket design. بدأوا يفكروا إن زي ما الروكت بتبقى سريعة جدا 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 جدا، واحنا لما بنيجي نوقفها بنستخدم حاجة اسمها باراشوت، هنا كمان في الشوك ويف تراك هنستخدم بدل الباراشوت الواحد هنستخدم 3 عشان هي عندها 3 جيت انجن، فاحنا هنحط لها 3 ايه باراشوت that deploy منتشرة to help slow down the truck quickly. احنا عايزين لما نبقى عايزين نوقفها نتيجة سرعتها الخرافية دي تقف على طول، هتقف على طول ازاي؟ الا باستخدام الباراشوت. سيم سيتويشن لما اي حد بيبقى عايز يعمل ادفنتشر ويبتدي ينط من الطياره، اول حاجه بيعملها وانس انه نزل في الهواء بيعمل ايه؟ بيبتدي يفتح الباراشوت بتاعه. طب ليه بيفتح الباراشوت بتاعه؟ عشان يقلل سرعته وهو نزل على الارض، لانه لو نزل من غير الباراشوت وسرعته كانت سريعه جدا هيحصل له مشاكل لما يجي يلمس سطح الارض. نفس الكلام هنا بقى استخدموا الفكره دي ان هم عايزين يبطئوا بسرعه سرعه الشوك ويف تراك. اوكي، فعملوا ايه؟ فحطوا 3 باراشوت. جالهم الالهام ده من الروكت ديزاين، جالهم التفكير ده من الروكت ديزاين، لان برضو في الروكت ديزاين بنبتدي نستخدم ايه؟ الباراشوت تو ستوب ذا روكت. يبقى اجان حلوا التشالنج دي ان هم حطوا 3 باراشوت to slow down the truck quickly. يبقى النهارده الليسن بتاعنا كان لذيذ جدا. كنا بنتكلم ان any object to be moved from one place to another او even to stop needs force. وانا I have two kind of force. الفورس دي يا اما هتبقى pushing force يا اما هتبقى pulling force. وعرفنا ال difference between them ان pushing force this is a force causes an object to move away from you, while the pulling force it's a force that causes an object to move toward the person who is pulling the object. واتكلمنا على النورمال تراك والجيت ايروبلين ان اكيد الجيت ايروبلين is faster than the normal one, while if we are going to add 3 jet engine to a normal truck هتتحول لحاجه تانية اسمها shock wave truck. والشوك ويف تراك دي السرعه بتاعتها السبيد بتاعتها can reach 500 km per hour، يعني نقدر نقول ان هي سرعتها 5 times faster than a normal one. اوكي، ولما يجوا يوقفوها ده كان التشالنج بالنسبه لهم، وحلوا التشالنج دي بمنتهى البساطه بتاثر بالروكت ديزاين ان هم they installed 3 parachutes that deploy to help to slow down the truck quickly. And at this point we have finished the lesson of today. Thank you and see you soon. This was Mrs. Mira.